ليه الموز لو قعد كتير عند الفكهاني مش بيسود وأول ما بيجي البيت بيسود ويعفن كمان؟ أهلا بحضراتكم في قناتي كل جديد حول العالم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لو رحت عند أي فكهاني واشتريت موز وروحت بيه البيت يوم أو اتنين وهتلاقي الموز بقى أسود وبقى لونه غريب جدا. بس الغريب بقى ان الموز اللي عند الفكهاني اصفر عادي كأنه لسه مقطوع من الشجرة. ممكن كمان تتخيل انه لسه مقطوع من الشجرة الوقت حالا. الموضوع ده مش الموز بس، ده اي فاكهة او اي خضار. الحاجة من دول بتبقى عند الفكهاني لونها اخضر وجميل وزي الفل، واول ما بتدخل البيت بيركبها 100 عفريت وبتتغير تماما في الشكل واللون، ويمكن كمان في الحجم. كمان بتدبل وبتبوظ بسرعة جدا. يا ترى ايه السر اللي الفكهانية بيعملوه عشان يحافظوا على الفاكهة؟ وهل نقدر نعمل كده عندنا في البيت ولا مش هنقدر؟ عشان نفهم ازاي الفاكهة والخضار مش بيبوظوا عند الفكهاني او الخضري، عاوزين نعرف ايه اللي بيخلي الفاكهة والخضار بيبوظوا فعلا. واول واهم حاجة هي غاز الإيثيلين. معظم أنواع الفاكهة وبعض أنواع الخضار بينتجوا غاز الإيثيلين بمستوى معين في مرحلة من مراحل نموهم، ابتداء من الوقت اللي الثمرة بتكون فيه لسه خضرة ولحد ما تنضج. ولما الثمرة الخضرة بتنتج غاز الإيثيلين بتسمح للأنزيمات الموجودة جواها بإنها تكسر جدران الخلايا، وده بيخلي غلاف الثمرة من بره يبقى طري ولين. ده غير ان كمية النشا اللي في الثمرة بتبدأ تقل وكمية السكر بتبدأ تزيد، وكده بتتحول لثمرة ناضجة وزي الفل. ايه علاقة الكلام ده بان الثمرة ممكن تبوظ؟ علاقته ان غاز الإيثيلين ده مش بيقف عند المرحلة دي وخلاص، لكن بيفضل ينبعث منها وبشكل كبير كمان. وطول ما هو شغال بتفضل الثمرة تنضج أكتر وأكتر. ولما بيحصل كده بيبدأ الغلاف الخارجي يبقى طري جدا ومش بيقدر يحمي الثمرة، والموضوع ده بيخلي الثمرة تبوظ. طبعا مش كل الفاكهة زي بعضها في موضوع إنتاج الإيثيلين ده. في فواكه بتنتج إيثيلين بشكل كبير جدا جدا، ودي اللي بيسموها بالفواكه المناخية، زي التفاح والبطيخ والخوخ والكيوي، وبالتأكيد طبعا الموز. واللي بيميز المجموعة دي إنها قبل ما بتوصل لمرحلة النضج مستوى الإيثيلين بيزيد بشراهة، وعشان كده النوع ده أو الأنواع دي تحديدا ممكن تستوي حتى بعد ما يتقطف من الشجرة بتاعته، لأن غاز الإيثيلين هيساعده إن هو يستوي. أما بقى الأنواع التانية من الفاكهة اللي هي الفاكهة غير المناخية فدي بتنتج إيثيلين بكميات قليلة، يعني مجرد ما تتقطف من الشجرة بيقف مرحلة نموها تقريبا. مشكلتها الوحيدة لما تتعرض لإيثيلين جاي من بره، ساعتها هتكمل في السوى عادي جدا وممكن تبوظ زي الأناناس والعنب والحمضيات، كلها زي البرتقال واليوسفندي والليمون كمان. طيب نستفاد ايه من كل الكلام اللي فات ده؟ وايه علاقة الكلام ده بالراجل بتاع الخضار او الفكهاني؟ الناس اللي شغالين في مجال الخضار او الفواكه معظمهم ما درستش غاز الإيثيلين والعمليات بتاعته، الا انهم بيبقوا محترفين خدوا الموضوع ده بالممارسة، فتلاقيهم بيقطفوا الموز من الشجرة قبل أسبوعين أو 3 وهو أخضر تماما. يعني في الوقت ده وقت ما بيقطفوه بيكون لسه ما ينفعش يتاكل. الموز زي ما قلت لحضراتكم ثمرة مناخية، وده معناه ان هو بعد ما يتقطف هيفضل يستوي عادي بسبب الإيثيلين اللي بيخرج منه بكميات كبيرة. والأسبوعين أو ال3 دول اللي هم بيقطفوه بدري عن ميعاده بيساعدوا التجار ان هم ينقلوا الموز من مكان لمكان تاني او من بلد لبلد تانية من غير ما الموز يبوظ، وبعد كده يحطوه في المخازن اللي بيسموها التلاجات. وبالمناسبة مش بتكون تلاجات بالمعنى الحرفي، لكنها بتكون غرف مجهزة لحفظ الموز وهو أخضر، وبعد كده يطلعوا صباطة موز ويلفوها بأكياس بلاستيك عشان يحتفظ بغاز الإيثيلين اللي بينبعث منها. والموضوع ده بيخلي الموز يتحول بسرعة إلى اللون الأصفر. والكلام ده نفهم منه إن كل الموز اللي بيكون عند الفكهاني مش بيكون أصفر ومستوي، لكن بيبقى أخضر ويخرج منه جزء بجزء حسب ما هو محتاج، أو قد إيه كل يوم هيقدر يبيع، أو هيحتاج قد إيه. بيطلع صباطة أو 2 يلفهم ببطانية أو كيس بلاستيك، وقبل ما يخلصوا بيطلع 2 غيرهم، وهكذا. أما باقي الموز كله بيفضل أخضر في المخازن لحد ما يحتاجه.
الإيثيلين كمان بيفرق في المحلات في ترتيب أماكن الخضار والفاكهة، وده معناه إن الخضار والفاكهة مش بيتحطوا بعشوائية في المحلات والسوبر ماركت. مش موضوع ديكور أو شكل حلو للفاكهة والخضار زي ما الناس ممكن بتفتكر أو بتعتقد، لكن كل حاجة بتتحط في مكانها بسبب معين، وده لأن في حاجات ممكن تتحط جنب بعضها وحاجات تانية ما ينفعش بناء على انبعاثات الإيثيلين. يعني مثلا ما ينفعش نحط التفاح لازق في المانجا، وما ينفعش نحط الطماطم لازقة في الليمون مثلا. الطماطم والتفاح بينتجوا إيثيلين بكميات كبيرة، ولو اتحط جنبهم أي حاجة حساسة للإيثيلين هتبوظ بسرعة. والموز أصعب حاجة في الموضوع لأنه بينتج إيثيلين بكميات كبيرة جدا، وهو أصلا حساس للإيثيلين. يعني بالنسبة للفاكهة الموز ده قنبلة موقوتة. عشان كده هتلاقيهم حاطين الموز ده بعيد تماما عن أي فاكهة موجودة في المحل، وغالبا بيبقوا معلقينه كمان علشان ما يقربش من أي حاجة تانية أو من أي فاكهة تانية. ومن الملاحظات المهمة إن الفاكهة المناخية دي لما بيحصل فيها تلف في الجدار الخارجي، معدل الإيثيلين اللي بتنتجه بيزيد أضعاف متضاعفة. عشان كده بتلاقي أصحاب المحلات بيلفوا التفاح، كل تفاحة في ورقة لوحدها. التفاح بيكون بعيد شوية عن بعضه، التفاحة بعيدة عن التفاحة التانية اللي جنبها، وبرضه مش ديكور الكلام ده، عشان لو التفاح حصل فيه أي خدش هيطلع إيثيلين كتير ويبوظ التفاحة دي بنفسها وكل التفاح اللي حواليها كمان. هم طبعا بيعملوا كده مع التفاح المستورد مش مع التفاح البلدي. وبكده يبقى عرفنا الحاجات اللي الفكهانية بيعملوها في المحلات. احنا بقى لما نجيب الخضار والفاكهة في البيت المفروض نعمل ايه؟ احنا طبعا بنعمل غلطة كبيرة جدا، اننا بنخلط كل حاجة وبنحطها جنب بعضها. بنفتح درج الخضار في التلاجة وارمي كل حاجة على بعضها، الليمون على الطماطم مع الخيار مع الجزر والبتنجان، وعلى رخامة المطبخ حط البرتقال مع الموز والعنب واليوسفندي وكمان الأناناس. الموضوع ده بيخلينا نبوظ الفاكهة من غير ما نحس. وكل ده كوم، والناس اللي بتحط الخضار بالكيس كوم تاني خالص، لأن ده طبعا بيبوظ الدنيا خالص، عشان مش كل الخضار ينفع يتشال في الكيس. كل نوع له ظروفه زي ما قلنا قبل كده. ده غير ان احنا بنجرح الخضار او الفاكهة واحنا راجعين من السوق في اغلب الاوقات، والموضوع ده بيخلي الخضار والفاكهة ينتجوا إيثيلين اكتر، عشان كده بيبوظوا بسرعة. طيب هل كده الموضوع خلص وهل المشكلة بس في الإيثيلين؟ الإجابة لا طبعا، في عوامل تانية الفكهانية بيركزوا معاها، أهمها درجة الحرارة والضوء. في خضار بيحتاج يبقى بارد أو في التلاجة عشان يقدر يحافظ على نفسه، وفي خضار تاني ممكن يفضل سليم مدة أكبر في درجة حرارة الغرفة، وفي خضار لو برد أو بردناه يبوظ. عشان كده محلات الخضار بيبقوا مشغلين المراوح وعارفين المراوح دي شغالة على ايه بالظبط، وعارفين ايه اللي عندهم محتاج مروحة وايه مش محتاج. فمثلا البصل والبطاطس والبطيخ ما ينفعش اصلا يتحطوا في التلاجة ولا يتبردوا، لكن هما ممكن يتخزنوا بره التلاجة شهور. كل اللي بيحتاجوه مكان ضلمة وجاف وبعيد عن الشمس. الخيار مثلا ممكن يدبل ويبوظ في التلاجة، في حين لو حطيته بره التلاجة في مكان جاف وتحته قماشة او مناديل مطبخ هيعيش فترة اطول. ونفس الكلام برضو مع الجزر. وعشان كده مش اي خضار نشتريه نرميه فورا في التلاجة وخلاص، كل حاجة ليها نظام. على فكرة السوبر ماركتس الكبيرة والهايبر ليهم أساليب مختلفة مع الفاكهة والخضار، لأنهم بيشتروا الفاكهة في مرحلة معينة لما تكون الثمار غير ناضجة. يعني كل حاجة عندهم خضرة وبيحطوها في المخازن بتاعتهم وياخدوا منها كميات صغيرة كل ما يحتاجوا. ياخدوا الكمية دي يعرضوها لنسبة معينة من غاز الإيثيلين عشان يوصلوها لدرجة النضج النهائية، وبعد كده يعرضوها للبيع على الأرفف في السوبر ماركت. عشان كده لما بنروح للسوبر ماركت والهايبر الكبيرة دايما بنحس ان الفاكهة لسه طازة، كأنها لسه مقطوعة من الشجرة، مع انها ممكن تكون مقطوفة اصلا من مدة اسبوعين او 3 ومتخزنة في المخازن. كل اللي بيحصل ان السوبر ماركتس دي بيعالجها بالايثيلين. كل هذه المعلومات كانت عبارة عن ليه الموز لو قعد كتير عند الفكهاني مش بيسود، واول ما بيجي البيت بيسود ويعفن، وليه اصلا بعض الانواع من الفاكهة بتتأثر كتير جدا لو في البيت عن الفكهاني. أرجو أن يكون الفيديو أفاد حضراتكم بمعلومة، وإن شاء الله نلتقي في فيديوهات قادمة بإذن الله. أترككم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
شكرا على المشاهدة، ولا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة.